السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الاخوان الاخوات؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. بالنسبة للفيديو ديال اليوم هانتوما كتشوفوا، ولكن قبل ما نبدا لكم المعلومات ديال هذا الفيديو هذا، الله يجازيكم بخير، اللي بيصور شي عقار ديالو يصوروا مزيان، حيت الناس راه كيتشكاو في les commentaires، كيقولوا ما تصوير ما والو. اللي بغى نحط ليه العقار ديالو ما فيها باس، يصور مزيان الدار من برا، يصور الشارع ديالها، الزنيقه ديالها، واش واسعة واش مضيقه، وما فيها كاع باس يصور كاع ال secteur شوية باش يعرفوا الناس فين جات الدار. هادشي اللي كاين. ودابا غادي ندوز لكم لهاد الدار ديال اليوم. بالنسبة لهاد الدار جات في مراكش، دار صغيرة على قد الحال، اللي محتاجها، كل واحد وظروفه، كل واحد وجهده، هادشي اللي كاين. هاد الدار هادي جات في جهة المحاميد، دوار بن عمر. بالنسبة للمساحه ديالها راه فيها 30 mètres carrés، هي راه صغيره. انتم غادي تشوفوا الدخلة ديالها، راه شفتوها، فيها بيت صغير وواحد بيت شوية moyen. انتم كتشوفوا هذا هو بيت اللي moyen شويه، en face مع الدخلة ديال الدار، وفيها كوزينه صغيره. هادشي اللي كاين، والدوش حاشاكم. بالنسبة للدار راه تنازل وممكن تملك، حيت هاد البلاصة هادي راه ملكيه، اللي بغى يملك راه ممكن. هادشي اللي قالت لي مولات هاد المنزل هذا، هادشي اللي كاين. وبالنسبة للثمن راه 7 المليون، وكاين المفاهمه. اللي محتاج لهاد الدار هذا وبغاها راه كاينه حتى المفاهمه في الثمن. بالنسبة لرقم الهاتف راه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، اللي بغى يتواصل معها ويشوفها مرحبا بها. هادشي اللي كاين. وكذلك راه كنخلي الرقم الواتساب ديال جريدتي المتنوعه، اللي بغى نحط ليه عقار ديالو، كما قلت لكم التصوير يكون مزيان، الله يجازيكم بخير، باش حتى الاخوان اللي مهتم بغى يشري باش يبان ليه داكشي مزيان، وحتى نتوما ما يكونش عليكم الضغط في التليفون، ما غيتصل بك غير اللي عجباتو الدار وبغاها نيت. هادشي اللي كاين. ومهم الرقم راه غادي نخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف، وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الهنا والراحه.